ذرية الزهراء السيد عبد الخالق المحنى إن شاء الله يكمل ما بدأنا به. صلوا على محمد. تعودت دائما عندما أتي إلى هذا المكان، عندما أتي إلى هذه الحسينية، تعودت يستقبلني المرحوم بابتسامة جميلة وكلمات مملوحة. ولكن اليوم عندما اجيت الحسينية مع الأسف الشديد ما استقبلتني غير الصورة بالباب لقيتها. السلام على الحسين وعلى علي بن الحسين وعلى أولاد الحسين وعلى أصحاب الحسين. السلام على عاشق الحسين المرحوم كنعان العاشور. السلام على من لبى نداء المرجعية. السلام على من نادى في ساحات القتال وحسيناه وعلياه. السلام عليكم أخوة المعزين ورحمة الله وبركاته، وعظم الله أجوركم. في الحقيقة لي مع المرحوم ذكريات لا أستطيع أن أذكرها الآن، ولكن أقول لطالما ضرب صدره على الحسين، ولطالما كان محترما خلوقا مؤدبا خدوما لنا، فأقول ومن قلبي المجروح: اللهم احشره مع الحسين ومع أصحاب الحسين بحق الحسين عليك يا الله. الشنو حتشان من الدمع يا تراب، الشنو حتشان من الدمع يا تراب، يظل ناظر على الدرب يا تراب، ايش كثر ضميت لي يا احباب، ايش كثر ضميت لي يا احباب يا تراب، الوطن صار الوطن تحت الوطيه. الموت هو يستعجل على احباب، الموت هو يستعجل على احباب، وقت ما ردنا جيتهم يروحون، التريد الروح طبعه يرحل بساع، عجب والما اريد انهم يظلون، هواية بدور ناموا تحت التراب، هواية بدور ناموا تحت التراب وبقت، لكن بقت صورهم ترسل عيون. أنا بدمعي غسلت وجوه القبور، أنا بدمعي غسلت وجوه القبور، وبكيت رموش عيني وما يقعدون، اش كثر وجه المغيسل غير وجوه، اش كثر شال الجنايز هاي المتون، اش كثر وجه المغيسل غير وجوه، اش كثر شال الجنايز هاي المتون، فطرت اللحود بصوت لحاه، فطرت اللحود بصوت لحاه، اوفز جرح الغميج وما يفزون، كرهت الليل، كرهت الليل شي يلجم بالجروح، وكرهت النوم من قد ما ينامون. هنا يا ما سكت بشهقة الموت، عجب عجب وقت المعاتب تسكتون، اقعدوا الليل طوال والصبر مات، وردت بترابكم تتكحل جفون، ما شفنا البحر رجع لغرقان، ولا شفنا النشيعهم يرجعون، هواية الماتوا وننساهم بيوم، هواية راحوا وننساهم بيوم، لكن ظل صورهم ترسل عيون، عيون على المشى وظلت ترابه. عيون على المشى وظلت ترى بيا، وكم غالي الهلت بيدي. ترى بيا لو ان باب القلب ينطر، ترى لو ان باب القلب ينطر، ترى بي قبور وكم يتيم ينوح بيه. اخوتي الاعزاء، انا محضر لكم قصيدتين، لكن والله العظيم انا عد ما اشوف دموعكم، عد ما اشوف سواتكم وحزنكم، اتذكر زينب. وانا بصراحه من اتذكر زينب بعد ما اعرف اقرا الا على زينب. في اخر زياراتي لها بعد الانقطاع الطويل للاسباب المعروفه، ذهبت لها انا والشاعر حسين الخالدي اللي كان من ضمن الحمله، وقبل اذان الفجر ذهبت الى الحراس المقيمين على العتبه الزينبيه، وطبعا كان ممنوع الدخول الى العتبه الا بعد اذان الفجر، فتوسلت بهم وزعلت وتوسلت الى ان عرفون دخلوني. شاعت زينب ان ادخل الى القبر الشريف وحدي. طبيت وشفت الشباك قباله بس انا وزينب، وبعد فراق وبعد خوف عظيم كان على زينب وقبر زينب من النواصب. قلت لها انا ما ناسيك وعيون الكفيل، انا ما ناسيك وعيون الكفيل، حتى مرة اذكر ذكرتك من نسيت. ابني راد يشوف دمعه وقلت له لا، لكن قبالك امام الكل بكيت. باب دارك ما ادقها من اردجيش انت امي، باب دارك ما ادقها من اردجيش انت امي، وهيبتي اللي بيها احتليت. ويوم قالوا لي بخطر صار الضريح، براية العباس متحزم اجيت. اي اجيت وشايل اشعار الطفوف، اكتب بدمع قصيده وتصفى بيت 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 بي زينب يسير بلا كفيل، بيت بي كلمة عتب بس استحقت. ويوم شفتك على الهزل والدنيا ليل، دورت بدر العشيرة وما لقيت. ايش قد بكيت وبين بعين النعاس، وراسه على الشباك خليته وغفيت، ومن غفيت الصوت سمعه من الضريح: لا تنام اقعد يا من لي اعتنيت، لا تنام اقعد اقعد يا من لي اعتنيت، حاجتك صارت يا شاعرنا وراي، اقعد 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 احكي لي مثل حكي الكميت. قالت اقرا له قصيده ام العتاب. قلت خادم لكن شقره ما دريت. قالت اقرا لي قصيده ام العتاب. قلت خادم مولاتي لكن شقره ما دريت، شنها زينب هاي اسمعها اريد، وانا خايف مستحي وحاير وبقيت. قالت ايدك هيك خلها لو قريت، يلا قوم اقرا قوم اقرا يا شاعرنا. وقريت قريت قريت شنها زينب هاي بنت حامد دخيل، بس عجيبة نشوفها بلا يا أهل، كون اخت عباس تركب على الهزيل، يعني ستار عباس انشتل. هي زينب هاي عناقة وتميل، ومن تميل الريح يسندها بخجل، بها هيبة حيدر وزعل الجفيل، وبها صبر حسين لا حول الزعل. والعجيبة شلون يحديها الغريب، واني اعرف زين بطباع الكفل، وكان راس حسين ذاك على الرمح، وهذا يا سيف الذبح خير العمل. وين سبع القنطرة وسبع الطفوف، ايش صبر الراس على رمحه وما نزل، بعينه من شاف الشمر صوته يلوح بمتن زينب كيف عباس احتمل. يعني هاي ام الخدر زينب اقول، يعني ايس لا خدرها ولا اهل، يعني لا شفالها يلوح الجفوف، ولا ابو الحملات من صاحت حمل، يعني ظلت بين شتال الحسين وبين سلاب الربا بحضن الفشل. بس على عناد الوقت وش ما يجور. ما تهبط راس هربات الفحل. هي زينب، هي زينب ما يغيرها المصاب، ان كان عالناقه واذا فوق الجبل، ان كان عالناقه واذا فوق الجبل. ومن قضيت اطتني دمعه من الطفوف وفززتني لان بالدمع عن شويت. تقول زينب زمانش ما اطفي هاي وجهاي، زمانش ما اطفي هاي وجهاي، مشيت اتلبد ولا النهر وجهاي، اريد الزم جفوفك واطيق وجهاي لحد ما توقع جفوفك وديه.